اوه مرحلة أخيرة؟ اه هي دي الساحرة بقى اللي ربطة ايديها بتعبين وجبريل ايه ماشي. You are too late, Sina. My powers are complete. All that remains is the death of you and your friend. طلع انت اتأخرت يا زينة. Destroy her. Temple of the... مش ماشي، بتقول لها انت جاية متأخر يا زينة، انا خلاص قوتي اكتملت وهتموت انت وصاحبتك، يلا دمرهم بتاع، بتكلم بقى الوحش وكده. يلا اخر مرحلة، انا فاكر انا بخليه يكسر العمود كلها. اه ده لسه في الاول ناس. طب ايه؟ طيب ماشي. ايه اللي هو ماسكينه في ايديهم ده؟ ماشي يلا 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 يلا, يلا. اوعى بقى هيجي ايه ده؟ هي البت نفسها؟ ماشي. بطلت تنده عليا بقى. خد خد. انا اهو محتاج الجوهره بس بعد اذنك ثانيه. ايوه شكرا. يلا نكمل ضرب بقى. يا لهوي. استنى يا بت. ايوه ايوه ايوه. يلا بقى موتي بقى. هالباكس. سلام. I think your magic act just disappeared. يا لهوي. اجري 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 اجري. تعالى تعالى وراي. انا مش شايف نفسي. حلو. تعالى هنا. عمدان يا اسطى. كسر يا اسطى. ماشي اخدت جوهرة. المرحلة مش سهلة زي ما كنت متخيل. الكاميرا عاملة ليه كده؟ حلو. مش شايف حاجة، مش شايف حاجة، مش شايف حاجة. اوعى اوعى. تعالى عندي يا ابني. حلو ماشي خلاص افتكرت. يبقى انا اقف سنه هو يجي عندي واجري صح كده؟ مش شايف حاجه كده. كده غباء كده مش شايف حاجه كده. اجري اجري. طب بتاع مش هيتهد ولا ايه؟ ليه ده ما كسرش ليه؟ ماشي تعالى اهو. يا لهوي بتساعدني ولا ايه؟ كده المبنى بينهار. ولا لسه؟ حلو. اجري يا اسطى. اجري كده استخبى هنا صح؟ تمام. تمام ده اللي كان في اول اللعبه خالص، وكان فيه الوحش ده ودخلنا جوه عينيه واللعبه بدات. جابرييل سينا. طبعا احمد منى.
time you got here. Are you all right? Oh, I'm fine. Just fine. If you don't count being held captive in this stinking place, listening to that bimbo rant all day about taking over the world. They gave me nothing to eat, nothing to drink, and the smell of those black vipers would make a barbarian sick. Speaking of food, I'm hungry. Sacred black vipers. I hear these things taste like chicken. Not bad. If you can get around the smell. Now that's disgusting. تمام، بتقول لها انت اخدتي وقت طويل عشان تمام كده، انا قفلتها في ساعة وربع. تمام، تقول لي انت اخدت وقت طويل قوي عشان توصلي هنا. قالت لها انت كويسه؟ قالت لها اه كويسه، العيشه هنا ومفيش اكل ولا شرب، وبفضل اشم الحاجات المعفنه دي طول الوقت ومش عارف ايه. فزين انت تتريق عليها، خاصه كانت تعبانه. قالت بالنسبه للاكل، مفيش اكل وشرب، البتاع ده طعمه جميل عامل شبه الفراخ. وفضلت بقى تاكلها وبتاع، تقرف التانيه يعني، بس وخلصت على كده. طيب تمام كده، يبقى تسلينا كده في لعبه زينه وخلصناها. متنسوش بقى اللايك والسبسكرايب والكلام ده كله، ونخش في اللعبه اللي بعدها بقى.